الضو مازال شاعل في الدار. مساء الخير مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الشعب شوف تي في، مباشرة معكم من وسط المدينة القديمة، بالضبط حي لامبيريا، من واحد العائلة اللي ما عندهم لا حكم إفراغ ولا حتى شي حاجة، جاو سدوا لهم بالياجور والبصلانة السلطات وغادروا المكان وخرجوا لهم حوايج من برا، واليوم غادي يباتوا في الزنقة معاهم هاد المسنة مسكينة. تمول الدار. يعني مشاهدينا الكرام، معنا صاحب الوالدة ديالك، ابن هاد المسنة مسكينة اللي جالسة في الزنقة، غادي يحكي لنا التفاصيل ديال هاد الشيء اللي خرجوهم بالقوة غادي يباتوا في الزنقة على هاد الليلة. تفضل اخويا. السلام عليكم. تحكي لك اخويا بالتفاصيل. جا عندي مقدم مع 9 ديال اليوم ديال الصباح ديال الليل. جا عندي المقدم، صيفط واحد السيد هو اللي كلمني ليه مع 9 وقال لي الصباح غتكون عندك الافراغ مع 6 العشية، مع 6 الصباح. مع 6 الصباح جاو درنا الافراغ، يعني من 9 ل 6 ما كايناش حتى 10 السوايع يعني ولا 5 السوايع. ما يمكنش لك تتوجد راسك في هاد، يعني ما كاينش واحد الاعلان سابق بالنسبة من الجماعة، من القيادة، ما عندناش اعلان سابق، يعني غير جاو مع 9 6 الصباح قالوا لك خرج، يعني خرجونا بقوة. الوالدة ديالي هزوها مرابع هكا المقدميه وكل شيء وخرجوها لها بقوة، وانا اعتقلوني من الدار، هزوني من الدار ودوني لل trafic ديال القوة المساعدة ودوزوني لل commissariat من 8 حتى 12 وانا في ال trafic ديال القوة المساعدة، ومن دوني لل commissariat بقيت فيها حتى 3 العشية. شنو السبب علاش خرجوكم؟ ما عرفتش علاش. الدار صحيحه. الدار يعني باقا يعني صحيحه، ولكن الناس فيها استافدت وحنا ما استفدناش، فهمتي؟ الوالد ديالي راجل كبير، يعني تيقول لي مقدم راه انت مقيد مسجل مقيد مسجل، يعني ملي مات الوالد ديالي واحد شهرين ولا 3 هذه تقريبا 10 3 ياك مات الوالد ديالي. ملي مات الوالد ديالي يعني بغى يستغلوا ديك الفرصة بانني انا داخل متطفل، يعني ما عنديش واحد، فهمتي؟ انا عندي حجاج، عندي اوراق، يعني عندي روسيات ديال جدي ماشي حتى ديال الوالد، عندي بالتفاصيل. بغيتي تشوفهم دابا الروسيات تشوفهم les décisions ديال محمد كويهن. مشى محمد كويهن بقاو الورثة ديالو، الورثة ديالو في 2011 في 2012 بدي ديال 2012 الوالد ديالي الكرا ديالهم عن طريق المحكمة ل 18 شهر. ملي جا الاحصاء يعني حبسوا، قال لك الزينة ديال الناس والارض ديال المخزن حبسوا بانهما ما تبقاش تخلص الكرا. جا الاحصاء حصاوه، كاينين الجيران تيقول لك راه عطاهم la carte وحصاوه، يعني المقدم هو المسؤول الاول على هذا. ملي مشيت انا جيت مؤخرا ومشيت للوكاله ما لقيتهمش بانه مسجل، مشيت 2 خطرات هو تيقول لي مسجل، ما لقيتوش انا مسجل. يعني دارونا طرد تعسفي والعنف جسدي. شي ورقة ديال الافراغ بعينك؟ لا ما عطاونا لا ورقة لا والو، كاين والو ولا والو. جا المقدم مع 9 صيفط واحد ال cycliste، دابا ال cycliste هو يشهد، قال لي انا نشهد ليك بانني انا جيت كلمتك وهو اللي كلمني، وملي كلمني قال لي نقدم راه سمعت التنقنيقه، ماشي قال لي عندك الافراغ، قال لي سمعت التنقنيقه في المقاطعة بان راه عندك الافراغ مع 6 الصباح. قلت له oui من 9 الليل 6 الصباح يعني ما كاينش واحد الوقت، علاش يعني كاين شي حاجة كاين؟ قال لي ما نعرف داك الشيء من جلاله من الوكيل جلاله الملك، واش من اذن من الوكيل او غير الوكيل. شو لا خليه ما يدوي ما والو. لا، علاش ما يدويش؟ لا يدوي، يقول واش كاين هو. هادشي دويت. هو اذا دويت يدوي. الوالده، اشنو وقع؟ عاودي لينا، شحال من عام وانت هنا؟ انا؟ اه. هو على قد حياتي. يعني عمرك كامل انت هنا؟ ايوا كامل هنا. كان مع الوالد، كان خدام هنا، كنا كاملين هنا وكنا ساكنين هنا. وملي الوالد مشى، جوجني انا ومشاو، ولدت ولادي وما كنمشي ونجي، كنسافر كنجي كنمشي كنجي كنجي. شوية هاد الناس قالوا لنا ما رفضونا، قال لك ما ساكناش هنا. يعني انت ايوا راه. غتباتي في الزنقة دابا؟ نعم. غتباتي اليوم في الزنقه؟ غتباتي في الزنقة اليوم؟ وفين غنبات؟ وهذا الموت دير. الدواء ديالك وداك الشيء، عاودي لهم اللي باقي في الدار، الحوايج اللي باقيين في الدار. الحوايج باقيين في الدار، باقيين ما باقي لنا. ديال العين الصحيحة اخويا، كنسواني ولا الوراق باقيين في الدار وفلوس وكل شيء، وباقي اكثر من نص في الدار. الماعن وماريوات. هادشي اللي دار لي داروها كلشي مازال في الدار حاليا. حرام. حاليا سدوا علينا. المواطنين ديال الخو بحال هكا، هذا هو حقوق الانسان. هزوني من يديا ومن رجليا، تخليني. وريهم يديك، وريهم يديك. ها انت، ها انت يديها، ها انت يديها. كمشوني من يديا ومن رجليا، مرابعين كما هاد هاد هاد. هزوك وخرجوك؟ هزوني كي هوك ولاحوني هنا هاكا. جا من البوليس من هنا. ماشي البوليس. حتى لهنا. سميتو اول مساعده، ماشي البوليس. ما انا كنعرف البوليس. ما تعرفش، مش. من تم من تم هزوني لاحوني، داروا ال service، خلوني ندخل رزقي، خليته تحت راسي. انا خليت رزقي باش لي نفذوه من الفراش مع 6 الصباح. هذه ماشي حرام؟ وانا حياتي كلها دازت، كنت ما كاينش حتى اللي ما يعرف من بدو ساكنة هنا. كنت مع الوالد، من الوالد الله يرحمه مشينا، مشد la retraite، انا تزوجت بقيت من هنا في الدار. ايوا الوقت اللي كبروا الوليدات بقى الراجل من هنا، مشيت هو يجي عيد نمشيو للبلاد. ملي بقى خدمة ندورو بحالنا نجيو حالاتنا، الناس كلها كتسافر. صافي، الله يحفظك امومتي، تفضل. السلام اخويا. عليكم خويا. كنطالبوا الناس المسؤولين يتدخلوا في هذا الامر، لان هاد الناس راه ما داروش خدمتهم، راه حشومه عليهم هادشي اللي داروا لهاد الناس. باش بين 12 ساعه، ما كاينش 12 ساعة تخرجوا هاد الناس، حشومه. ما كاين عندهم اذن، ما كاين عندهم ورقة بان هاد الناس عالمين بالافراغ، ما كاينش. وهاد الناس كابرين في هاد الدار، هاد الناس كابرين في هاد الدار. هاد المراة تزوجات في هاد الدار ووالده هاد الدراري عندها، كاين اللي عنده الكبير فيه عنده 50 عام، 50 عام والده في هاد الدار، وكيقول لهم انتم ما غتستافدوش في هاد الدار. علاش ما غتستافدش في هاد الدار؟ علاش هاد الناس زايدين هنا، ولاد مجوجه هنا وزايدين هنا؟ عطيهم حقهم، تبعوا مع القانون، خرجوا لهم القانون ديالهم. لا ما كانوش غيستافدوا، يعرفوا بان القانون راه ما غيستافدوش. كان عندهم استفاده، عطيهم القانون ديالهم، الاستفادة ديالهم. حشومه، عيب كاع، عيب، حشومه بزاف. ال message انا بغيت يوصل للمسؤولين، الناس المسؤولين بغيت يوصلهم. هاد الناس هما لاحوهم، خرجوهم لاحهم الزنقه، ما عندهمش لا فين يسكنوا، ما عندهم ما ياكلوا، لاحهم في الزنقة وما بايشين في الزنقه. عيب، عيب. ما تغديناه اليوم، بالله نقسم لك بالله كان تغديناه اليوم ولا ما. واش حنا خرجنا هكاك نقضونا من النعاس هكاك، من النعاس خرجونا لاحونا بحال اللي لاحو قدر الله وشربك بهيمه، لاحوها في مالنا مالك. الموت وكدير الاجال، ديروا الاجال، الاجال افراغ، فرغوا، غادي نعطيوكم يوم ولا يومين ولا شهر ولا شهرين. هذيك الساعة عاد من بعد عقبوا عندنا قولوا لنا احنا علمناكم وعطونا، عطيونا واحد التوصيل بان هاد الناس علموهم وما بغاوش يخرجوا. هذيك الساعة حتى حنا عطيونا نستافدوا حتى حنا تاع الناس، ولا دبروا علينا فين تحوزوا ولا الزنقة كيفاش غنديروا. هاد الناس اخوانا ماشي ضد، هاد الناس ماشي ضد العداله، ماشي ما بغاش يخرجوا. هاد الناس ما قالوش لهم، ما عرفوش راسهم هما اشنا هو الحاجة اللي داروا هما باش كيخرجوا. هاد الناس ما عندهمش، ما كاينش شي حاجة كتدل بان هاد الناس بين 6 سوايع يخرجوا تلاحوا في الزنقه. ما كاينش شي حاجة كتدل كاع، ما كاينش شي. إذا كما كتلاحظوا مشاهدينا الكرام، الى مساكن غادي يباتوا اليوم الزنقة مع هاد المراة مسنه، يعني لا حول ولا قوة الا بالله العلي. كما كتلاحظوا مشاهدينا الكرام. مباشرة معكم من درب لامبيريا وسط المدينة القديمة. مشاهدينا الكرام، كنطلبوا من المسؤولين انهم يشوفوا هذا الشيء بعين الاعتبار ويشوفوا ويحشموا على هذه المسنة مسكينه. مشاهدينا الكرام، الى هنا ينتهي هذا البث والى اللقاء.